هذه هي الدويره اللي كريت انا، بغيت نشاركها معكم. هذا سطح كبير تبارك الله، فيه فين تقعدي تفرشي وتقعدي لا بتقعدي مع وليداتك، ولا صبنتي وبغيتي تنشري الحوايج كاين فين تنشري، الا بغيتي تبردي تاني. هذه الدخلة ديال الدار. هنا الطواليت حاشاكم فيها الدوش سخون. هنا الكوزينة فيها البوطه الا بغيتي طيبي، كاين ال chauffe-eau ديال الماء سخون، الثلاجة، كاينين المعينات كاع كاملين، كاين القدرة، كاين كلشي، طبيصلات، كيسان، كلشي المسائل اللي تحتاجي في الكوزينة كاينه الا بغيتي طيبي في الدار. هذه صاله صغيرة حتى هي قعدوا فيها الدراري. كاينه التلفازه مقابله معها، نسيت ما صورتهاش، مقابله مع التلفازه. هذا البيت ديال الناس كبار، كبير واسع وعريض. حداه البيت ديال الدراري الصغار، فيه جوج د البلايص، كاينين المانط الا كان البرد بغيت غطاو الدراري. يعني دار ديال العائلة الا بغيتو تجو دوزو شي ايامات، دار زوينة مريحه. ها هي التلفازه كاينه هنايا الفوق مقابله مع الصاله، ما تشداش مزيان. هذه هي الدويره اللي كريت انا، ارتحيت فيها وشاركتها معكم. ان شاء الله تنال اعجابكم. دارت معايا مولاتها الثمن 150 درهم باش خديتها، دوزنا فيها جوج ليلات، كانت مريحه. وهاد السطح راه كبير، عجبني، هو اللي عجبني، كنفرش وكان قاعد فيه تاتا كيقولها لي راسي كندخل لداخل. بارد بالليل، كيكون بارد الحال، بارد كنتبرد فيه. وعجبني كاع ملي صبنت الحوايج ونشرتهم دغيا نشوفوا ليا.